في هذا الفيديو غادي نجاوب هاد الاخت هادي اللي خلات ليا هاد الجريدة هادي. غادي نقول لك اختي، اول حاجة ما خصوش يضرك راسك حيت هادشي بعيد عليك. كتقولي لي انا ما نقدرش ناكل في هذيك المقله، انا ما عرفتش عليك باش تجي تاكلي معايا في ديك المقله. انا الحاجة الوحيدة اللي تنقول كنقول الحمد لله اللي قدرت نرجع نوقف على رجلي ونطيب هذيك الشعرية في هذيك المقله ونرجع ناكلها، حيت في الوقت اللي كنت انا مريضه هذيك 3 شهور ديال الوحام الاولى ما كان حتى شي واحد كيطلع ليا ولا يقول لي اشنو خاصك ولا اشنو اجي نطيب لك ولا اجي، من غير والديا طبعا. الا مشيت عندهم للدار كنلقى الماكلة طيبة كناكل، اما باش يجي شي حد يدق عليك في الباب ويقول لك هاكي كولي ماكله، حتى حد ما كان كيدق عليا في الباب ولا يقول لي اشنو خاصك ولا شي ناس كانوا اقرب الناس ليا وكنت كنتسنى منهم غير message ولا تليفون يقولوا لي غير كيف بقيتي، ما عيطوش ليا وما قالوش لي حتى كيفاش بقيتي. donc ما من حق حتى شي واحد يعيب لي على مواعني ولا على شي حاجة فيا، انا قابله على راسي وراجلي قابل عليا في هادشي اللي انا فيه. ال commentaire ديالك اللي.